الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا نجوت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى وحاكم مغان قشا الله بأرهن ماشي قفك مركو دنت قريغو أغوه الرأي وقلعي وقبري وحاكم مغان قريسا مركا قبري قاس قريغا كوبات إن لقوغو عذابو دعا ذان آدكي آدكو معانا أقيمة بطن دقيسو يعني دعا ذان وحا كدري ميسا معانا عادي هين. رسول صلى الله عليه وسلم حيرو حاكو دعوي ستان اللهم رب جبرائيل وميكائيل ورب إسرافيل سدح ملك سماهن أعوذ بك من حر النار وعذاب القبر. يا رب رب معنى هذا وأليه كلها وذكريتك أليه كو أبوري وإلهي أبوريو إلهي أني إلهيو إلهي رزقي إسيو ربي جبرائيل جبرائيل ملك جبريل ربي جيس سدح ذا ملك محالوشة وسدح ذا ملك أو شرف ذا جبريل وحو كان وحيقة وحيقة محاكونا القلبية كنون. اللهم رب جبرائيل جبريل كي وحيقة أو سوديبت أو قلبية كنون هذا ربي جيسو ربي إسرافيل ربي ميكائيل روبك ملك جيس أو عمتظة أنعون كركي كنون ربي جيسو رب إسرافيل إسرافيل نوا كان بونك يريو آخر الزمان مركا نفتي ذا إمنيس آخر ذا الملاقي أو حل صارت ربي جيسو سدح ذا ملاق أو شرف بنا ربي جيسا كوي دي سنيسا وتوسل إلهك وتوسل إيسا رب ملائكتي ساك وتوسل إيسا إلهي وسدح ذا سملاق أبو ريو أو جبرائيل إي ميكائيل إي إسرافيل ملك وحي أو شرف بدما أو سوديبتي ملك نورشة الدنيا ذا نبى كل نورشة أو قعنتك هاي الرابكي إيه ملك الدنيا ذا نبى بربورينا إبر كذي جاي وآخر الزمان كبون كيرنا سد حس ملك ربي وحان كام ما جن قال عذاب القبر وقول كوبا ذا قال عذاب تي ذا إله كام ما جن قال محان كلو كام ما جن قال وعذاب النار آخر مرة كان تجني وحان كام ما جن قال عذاب النار تا إله يوحان كام ما جن قالني عذاب القبر. اللهم قنا عذاب القبر إله نجبت بالي عذاب القبر هي عذاب النار. بارك الله فيكم سي قد بي ولال جزاكم الله خير. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم آمين.